السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عايدة من قناة وصفات عايدة. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. سنة جديدة، سنة سعيدة عليكم وعلينا كاملين. نتمنى إن شاء الله تدخل بالصحة والسلامة وطول العمر والطمأنينة وراحة البال على كل متابعين قناة وصفات عايدة. إن شاء الله سنة جديدة كنتمنى أننا نكونوا فيها أكثر برودكتيف، أكثر تواجد. كنتمنى إن شاء الله يكون التواجد ديالي معكم هذه السنة أكثر من السنة الماضية اللي حقيقة قصرت في حقكم بزاف، ولكنها كانت سنة استثنائية بكل المقاييس على جميع الأصعدة وفي جميع المجالات. وبالتالي كان ضروري أنني جو ميكليبس ان بو، لأن كانت الظروف غير سامحة. كنتمنى إن شاء الله الرحمن الرحيم سنة جديدة يرفع عننا الله هذا الوباء، وإن شاء الله الرحمن الرحيم تعود حياتنا بشكل طبيعي للمجرى ديالها. كنتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير وتوحشكم بزاف. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم في اول فيديو على القناه في سنه جديده غادي نحاول انني نعطيكم الريجيمات اللي كتبغيو، اللي هما ريجيمات سريعه، ولكن ايضا غادي يكونوا فيديوهات نظرا لطلبات اللي كنلقى بزاف على مواقع التواصل الاجتماعي خاصه ببعض الوصفات اللي كتساعد بعض الامراض المعينه، مثلا كتكيس المبيض، نمو الشعر تحت الجلد، بعض الاشياء اللي استشرت فيها مع اطباء. وايضا جبت لكم خلاصه ديال تجربه الناس المحيطين بيا واللي سبعوا العديد من الوصفات اللي بطبيعه الحال تشاركتها معهم. غادي ما نبخلش عليكم ونشاركها معكم ان شاء الله. اليوم اول ريجيم ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون ريجيم سريع جدا، ريجيم من بين الريجيمات اللي كتفضلوهم بطبيعه الحال. هو ريجيم لمده 3 ايام لخساره 4 إلى 5 كيلوات. ودائما اقول، وهذه القاعده كنظن على انكم حفظتوها معايا، كلما كان الوزن كبير كلما كانت الخسارة أكبر، خسارة الوزن أكبر. فإذا تكلمنا على الوزن اللي من 80 الفوق، ما بين 80 و 100، فأكيد تكون الخسارة ديال 4 إلى 5 كيلوات، ربما حتى 6 كيلو عفوا. ولكن كلما اقتربنا الى الوزن المثالي كلما كانت بطبيعه الحال خسارات الوزن اقل. فبطبيعه الحال كتكون خساره ما بين 2 3، ولكن بطبيعه الحال 4 5 6 هي بالنسبه للاوزان الكبيره جدا. بدون اطاله نبداو نتعرفوا على هاد 3 ايام شنو غيكون فيها. وهي 3 ايام يوم لا يشبه الاخر. اولا وقبل كل شيء في البدايه كناخذ واحد الكوب، ملي كنفيقوا الصباح كناخذ واحد الكوب ممتلئ او مليء بالماء، كاس كبير، وكناخذوا بطبيعه الحال ملعقه معه، ملعقه من جو بونس كتشوفوا هكا ديال لو فينيغر دو سيدر او خل التفاح. انا هذا هو النوع اللي كنستعمل. كيكونوا بعض الانواع اكثر عند الجمعيات الطبيعيه اللي كيبيعوا المواد الطبيعيه، لي ستاند اللي كيكونوا في لي غروند سورفاس كيكون عندهم الخل الطبيعي. انا عفوا دارنييرمون فما لقيتش هذوك لي ستاند، ما بقاوش كيكونوا دابا مع الوضع اللي كاين، فخديت هذا وتا هو الافيكاس لي بون. لا ما لقيتوش تقدروا تستعملوه. المهم ملعقه كبيره من خل التفاح في هذا الماغ الكبير ديال الماء. شفتوا قداش راه كبير هذا. اما الا كان عندكم صغير، كاس صغير، فملعقه صغيره تكفي وتفي بالغرض. اذا من بعد الا ما كانش عندي خل تفاح ممكن انني ندير عصير ديال نصف ليمونه او نصف حامضه. بالنسبه لنا هنا في المغرب الدول المشرق كيقولوا على الحامض الليمون، فعصره ديال نصف ليمونه. ثم كنشربوا، كنجلس بطبيعه الحال واحد شويه، ثم ناخذ الافطار ديالي اللي يقدر يكون عباره عن كوب من القهوه. بطبيعه الحال انا دائما الماك ديال القهوه معايا، هذا دائما فيه قهوه بدون سكر، فناخذ القهوه على مدار اليوم ما عنديش مشكل كافطار. اليوم الاول من ماذا سيتكون من فواكه. اليوم الاول هو عباره عن يوم الفواكه بامتياز. فغادي يكون عندي الانواع ديال الفواكه اللي ممكن انني ناخذ. عندي برتقال، عندي تفاح، عندي رمان كيف كتشوفوا. فعندي الاختيار في الفواكه ما عدا الموز والعنب والتين. اذا عندي البرتقال، عندي الاعجاز، التفاح، الرمان، لي مندارين،
او يستفندي يمكن كيقولوا له في المشرق. فهادو كلهم فواكه اللي نقدر ناخذهم على مدار اليوم. ادخلوا لي نديروا منهم عصير؟ لا، لان العصير كتزاد السعرات الحراريه ديالو وما كندخلوش يعني الكميه الكافيه ديال السعرات اللي خاصنا. فناخذهم هكا فواكه صحاحين. ممكن اننا نفطروا بالتفاحه وليمونه او بالتفاحه وبرتقاله، نتغداو بواحد جوج ديال الرمانات في العشاء، او مع الربعه ناخذ واحد جوج تفاحات. يعني عندي الكميه مفتوحه من الفواكه خلال اليوم، باستثناء الفواكه الممنوعه اللي قلنا هي الموز او لي بانان والتين والعنب والمانغ عفوا. دونك هذا هو بالنسبه لليوم الاول. بالنسبه لليوم الثاني بطبيعه الحال فعندي فيه خضار. هذا النهار تقدروا تبرعوا راسكم. انا بطبيعه الحال هنا حطيت لكم لي زيكزامبل ديال الخضار اللي ممكن ناخذوه. فعندنا كوسه او القرع الاخضر، عندنا اللفت، عندنا الخيار، عندنا الجزر، عندنا الفلفل الاخضر، لي بوفرون فيغ، عندنا لي طوماط، عندنا البصل، عندنا الثوم. يعني نقدروا نشكلوهم كيف ما بغينا ونطيبوهم بملعقه صغيره من الزيت. الا كنا نطيبوهم يكونوا على شكل مطبوخين، يا اما نطيبوهم ني يعني انهم بدون مواد دهنيه، او الا ما قدرناش اننا ناكلهم بدون مواد دهنيه ممكن نديروهم في طاجين مع ملعقه صغيره من الزيت، باستثناء البطاطس هي اللي ما غاديش نديرو. والزيت ما نتغداوش ملعقه صغيره من زيت الزيتون، ماشي الزيت العاديه. فوالا هذا بالنسبه لليوم الثاني. فنعطيكم اكزامبل لان بزاف الناس كيقولوا كيفاش غنستعملوه. الصباح نقدر كيف قلت لكم نفيق دائما نشرب الكاس ديالي ديال الماء والخل، نشرب الكوب ديالي ديال القهوه كافطار بدون سكر، ثم نمر من بعد انني الغداء ندير فيه اون غروند سالاد دي كروديتي. يعني الكروديتي الحوايج اللي ما طايبينش، سلطه خضراء ندير فيها البصل، الفلفله خضراء، الثومه، الخيار، المطيشه، يعني اللي بغيت. نقدر نشوي الخضره بحال مثلا الباذنجان والكوسه نشويهم او ندير منهم زعلوك بدون مواد دسمه. في العشيه عاوتاني نقدر ندير شي اون سوب دو ليغوم، يعني صوبه ديال الخضره، شوربه ديال الخضر. يعني النهار الثاني عندي فيه ما لذ وطاب. ثم اليوم الثالث وهو اليوم الرائع جدا. علاش؟ لان عندي فيه دمج ما بين الفواكه والخضر. اليوم الثالث كناخذ فيه الفواكه والخضر. بطبيعه الحال كنخلط ديك الساعه كيف ما بغيت. دائما ما كنساش الكوب ديالي ديال الماء والخل، وعندي مسموح القهوه بدون سكر على مدار اليوم. ثم تيكون عندي اليوم الثالث فيه خضر وفواكه. بطبيعه الحال كتشكلوا على حسب اللي بغيتو تفطروا. بطبيعه الحال بالفواكه، التفاح او الرمان او البرتقال، والغدا كيف قلت لكم سلطه، في العشيه شوربه الخضره وتفاحه او يعني وان فروي مع شوربه الخضر او مع سلطه او مع. فهاد الثلاث ايام ما فيهاش البروتينات كيف ما كتشوفوا. ممنوع المواد المنتجات الالبان، ممنوع ايضا كل ما هو مواد لحمه بطبيعه الحال. وكيبقى عندنا اليوم الاول هو عباره عن يوم فواكه، اليوم الثاني عباره عن يوم الخضر، واليوم الثالث هو عباره عن دمج اليومين خضر وفواكه. بدون ان ننسى الصباح عندنا كوب من الماء مع ملعقه من خل التفاح، ومسموح شرب القهوه على مدار اليوم بدون سكر، او ايضا الشاي الاخضر بعد كل وجبه ناخذ كوب من الشاي الاخضر ايضا يكون بدون سكر. هذا هو كل ما يتعلق برجيم اليوم. الرجيم رائع جدا، تقدروا تطيحوا فيه حتى 6 كيلو في 3 ايام بالنسبه للاوزان الكبيره. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم انكم تجربوه. ما بغيتش نطول عليكم بزاف، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. وخليو لي في التعليق ديالكم يعني لي بيرت من بعد 3 ايام شحال ديال الوزن خسرتو. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم اول فيديو لسنه 2021 يدخل علينا بالصحه والسلامه وطول العمر، وان شاء الله الرحمن الرحيم الخساره ديال الوزن والعودة إلى رشاقة وإلى الصحة العامة. الله يخلينا ويخليكم على خير.